خايفين كتير من النتائج الانتخابية، لأنه بيعرفوا كتير منيح إنه اللي اضطر على الهجرة ويلي اضطر يترك كل شيء ويروح إلى المجهول، هذا من وراء سياسات الدولة العوجة، سياسات الدولة يلي خلت إنه ما بقى في فرص عمل هون. يعني بتعتبر إنه الرئيس نبيه بري خايف ومن هيك مسكر مجلس النواب، وخايف من الصوت الشيعي برا أكثر من الصوت المسيحي. والصوت بس هو عم بيقول إنه الصوت الشيعي ما رح يسترجي، لأنه الدول رح تراقب أبناء الطائفة الشيعية إذا بدهم يفوتوا على اللعب. أول شيء ما في أي لبناني اليوم تسجل على المنصة، إن كان شيعي أو ماروني أو سني أو درزي، أي واحد تسجل بيحق له يروح يصوت.